ميزان الاعتدال في بقاء عترة آل البيت والاعتصام بها من الضلال. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي بعث في كل أمة رسولا جعل لكل قوم هداة يدعون من ضل عن الهدى ويصبرون منهم على الأذى ويبصرون بنور الله أهل العمى ويحيون بكتاب الله الموتى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه وكم من ضال تائه قد هدوه. فما أحسن أثرهم على الناس وما أقبح أثر الناس عليهم. وهم أئمة الهدى ورثة الأنبياء من العلماء والفقهاء، وخاصة من آل بيت النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا بعدي الثقلين، وأحدهما أكبر من الآخر، كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض، وعترتي أهل بيتي، ألا وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. أخرجه الترمذي وأحمد، وحكم له بالصحة الترمذي والطحاوي والذهبي والحاكم والألباني ومقبل بن هادي الوادعي. وقوله صلى الله عليه وآله وسلم في العترة: ما إن أخذتم به لن تضلوا بعدي، يعني محبة العترة ومودتهم وتقديرهم واحترامهم واتباعهم وطاعتهم، لأن الطاعة من لوازم المحبة، فإن المحب لمن يحب مطيع. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ولذا فإجماع العترة حجة معتبرة نظير إجماع الخلفاء الراشدين، وأولى من إجماع أهل المدينة في زمان الخلفاء الراشدين. والقول بأن إجماعهم حجة معتبرة وقول ابن تيمية رحمه الله، كما في مجموع الفتاوى المجلد 28 صفحة 493. وكيف لا، وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أخذتم به لن تضلوا بعدي، وقد سماهم ثقلا. ومن إجماع العترة ما حكاه الإمام محمد بن إبراهيم الوزير في كتابه العواصم والقواصم في الذب عن سنة أبي القاسم، قال: وقد أجمع أئمة العترة عليهم السلام وشيعتهم على أنه لا يجوز خلو عصر من الأعصار إلى يوم القيامة من عالم مجتهد من أهل البيت عليهم السلام. وقال أيضا: من طالع كتب الانتقاد وأنس بعلم الرجال علم أن الله تعالى لم يخل العباد والبلاد من حجة لله من العترة الطاهرة وأشياعهم نجوم العلم الزاهرة وسائر العلماء الأعلام في جميع مملكة الإسلام. ولمن لا يعرف الإمام محمد بن الوزير، فقد ترجم له الإمام محمد بن علي الشوكاني فقال: الإمام الكبير المجتهد المطلق المعروف بابن الوزير، ولد في رجب سنة 775، يزاحم أئمة المذاهب الأربعة فمن بعدهم من الأئمة المجتهدين في اجتهادهم، ويضايق أئمة الأشاعرة والمعتزلة في مقالاتهم، ويتكلم في الحديث بكلام أئمته المعتبرين، وكلامه لا يشبه كلام أهل عصره ولا كلام من بعده، بل هو من نمط كلام ابن حزم وابن تيمية. انتهى كلامه رحمه الله. فالعترة باقية ما بقي الكتاب، وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. ولم يستثن النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا الذي تنبعث دخل فتنة السراء من تحت قدميه، وقد تم شرح ذلك في إصدار فتنة السراء. وما سوى ذلك فلا يخلو الزمان من قائم لله بحجة من آل البيت عليهم السلام. وتفصيل ذلك كالآتي: بعد موت النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان الإمام علي هو إمام أهل البيت ومرجعية الأمة، وهو عصمة من الضلال. هذا وقد ثبت أنه بايع الخلفاء أبا بكر وعمر وعثمان، وقاتل الناكثين والقاسطين والمارقين،
وكل ما فعله عصمة من الضلال. ثم بعد الإمام علي ابنه الحسن بن علي، وكان تنازله بالخلافة عصمة من الضلال أيضا. ثم الإمام الحسين فثورته على يزيد عصمة من الضلال، ولذا فهما سيدا شباب أهل الجنة. وبعد الإمام الحسين ابنه زين العابدين. قال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى: وزين العابدين كبير القدر من سادات العلماء العاملين يصلح للإمامة، وكذلك ابنه أبو جعفر الباقر سيد إمام فقيه يصلح للخلافة، وكذا ولده جعفر الصادق كبير الشأن من أئمة العلم، كان أولى بالأمر من أبي جعفر المنصور. وكان ولده موسى الكاظم كبير القدر جيد العلم أولى بالخلافة من هارون الرشيد. وابنه علي بن موسى الرضا كبير الشأن له علم وبيان ووقع في النفوس، صيره المأمون ولي عهده لجلالته. وابنه محمد الجواد من سادات قومه. وكذلك ولده الملقب بالهادي شريف جليل، وكذلك ابنه الحسن ابن علي العسكري رحمهم الله. انتهى كلام الإمام الذهبي رحمه الله. فهؤلاء 11 إماما، وأما الإمام 12 فهو الإمام المهدي عليه السلام. وهؤلاء 12 تنسب إليهم الفرقة 12، لكن الإمام المهدي عليه السلام يولد في زمان ظهوره، ولم يولد قبل أكثر من 1000 سنة، إذ لا فائدة من بقائه طوال هذه المدة مختفيا من غير بيان للأمة ما يعصمها من الضلال. وقد أنصف السيد الحيدري إذ قال: وهذا الذي أعتقد أننا إذا أردنا أن ننتقل من موقع الدفاع في الإمامة إلى موقع شنو؟ لا تقولون هجوم حتى يصير عركة، قولوا إلى موقع التأسيس في الإمامة. بابا الإمامة هي شنو؟ عمي افترض سنة ما موجودين أصلا، افترضهم ما موجودين في التاريخ. إحنا الإمامة التي نعتقد بها ما هي شروطها؟ ما هي موانعها؟ ما هي مستلزماتها؟ ما هي مسؤولياتها؟ هل هي مستمرة أو منقطعة؟ ما هي 10 15 سؤال، هذا وين أجبنا عنهن نحن؟ أنتم الآن كطلبة بيني وبين الله، أنا لو أسألكم ما هي مواصفاتها، ما هي موانعها، ما هي مسؤولياتها، ما هي وما لم تنحل هذه المسائل لا يمكن أن تحل مسألة الإمام 12 سلام الله عليه. لأنه على علم الكلام المتعارف عندنا يعرف الإمام أنه يهدي الناس حتى لا يصير اختلاف في الأمة، حتى كذا كذا، مو هالشكل. وبيني وبين الله الآن صار له 1150 سنة غائب، ده يقوم بهذا الدور لما يقوم لو ما يقوم. ليش خايف ما تجاوب؟ ما يقوم لو يقوم. أحسنتم. لا شنو فائدة وجود؟ أنت شو تسوي؟ تقول ها فلان ضاع بالصحراء لقى جاب الأمة. بينك وبين الله يا هاي الإمامة بشرف. شنو هو مؤسسة خيرية حتى واحد يضيع يلقوه يجيبوه مولانا؟ لو فلان كان مريض واحد دق عليه الباب وطاش قيد، قال الحجة سلام الله عليه. هو أدري الحجة شنو؟ بس هذا فقير كان مو بشيعته اكو 30% فقراء، شوف بس قلبه احترق على هذا الشيعي. بينك وبين الله هذا منطق يمكن أن تخرج به إلى الآخرين أنت. ولذا أنت اقرأ الكتب المفصلة الآن، قصص شنو؟ البغدادي التقى، وشيخ عباس التقى، وشيخ عبود التقى، وشيخ محسن التقى، وشيخ تحسين التقى. وشنو صار مولانا؟ بيني وبين الله لو قضايا شخصية، لو قصص، لو خرافات، لو بدع، طبعا هاي فتوى أقولها، أني لن أعتقد أنه التقى بالإمام أحد في عصر الغيبة الكبرى والسلام. مغلق عندي هذا. تقول لي سيدنا ابن طاووس شو تسوي بحر العلوم؟ أقول في وحدك وحدة أجاوب في محل، بس الفتوى أقول لك إياها حتى ترتاح مولا. لن يلتقي به أحد وما التقى به أحد لأنه كذا وكذا، خلاص انتهت. المهم أن الأئمة 11 أئمة هدى
والأخذ بما ثبت عنهم عصمة من الضلال. ولا تنقطع العترة عند 11 إماما هؤلاء، وإن كان من بعدهم لا يماثلهم في الفضل إلا الإمام المهدي فله مكانة خاصة، لكن العترة لا تنقطع عند الأئمة 11، بل إنها لا تفارق الكتاب. ولذا لما توفي الإمام 11 وهو الإمام الحسن بن علي العسكري سنة 260، لما توفي مكن الله لآل البيت من إدارة الحرمين الشريفين توجيها وإرشادا وتعليما وتدريسا وسياسة، ابتداء من سنة 357 إلى سنة 1334، أي قرابة 1000 سنة. قال المؤرخ الشيخ عبد العزيز العويد: بدأ حكم الأشراف في الحجاز على يد الشريف جعفر بن محمد بن الحسن رحمهم الله تعالى، وقد تولى إمارة مكة بعد سقوط الدولة الإخشيدية التي كان يحكمها كافور الإخشيدي في مصر. وقد تزامن حكم الأشراف في الحجاز في حدود سنة 357 أن هذه الأسرة موغلة في التاريخ حكمت الحجاز ما يقرب من 1000 سنة. ماذا أقول وماذا أدع؟ ثم إن هذه الأسرة تكثر فيها الشخصيات عبر التاريخ، وتعتبر لبنة واحدة ليس كغيرها من الدول التي تعاقبت عليها أسر كثيرة. وبتمكين آل البيت من إدارة الحجاز تحقق قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الإيمان ليأرز إلى المدينة كما تأرز الحية إلى جحرها، أخرجه البخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، وهو يأرز بين المسجدين كما تأرز الحية في جحرها. تأرز أي تنضم وتجتمع وتلتجئ، أخرجه الإمام مسلم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: يوشك أن يضرب الناس أكباد الإبل يطلبون العلم فلا يجدون أحدا أعلم من عالم المدينة، أخرجه الترمذي وأحمد، وهذا عام في كل زمان. هذا وقد استمرت ولاية آل البيت على الحجاز حتى سقطت على يد النظام السعودي، وتسببت ثورة الشريف الحسين في ذلك، وهذا قبل زهاء 100 سنة. فتحول توجيه الأمة من آل البيت إلى من أفتى بدخول الأمريكان جزيرة الإسلام، وأفتى بهدم بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وما إلى ذلك من الفواقد. وقد مر على سقوط ولاية آل البيت 100 سنة، كما مر على الأمة مذ سقوط الحكم العضوض وقيام الحكم الجبري 100 سنة، أي قرن من الزمان، وهو قرن الشيطان. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها، أخرجه أبو داود. وقد آن أوان ظهور المجدد القادم والإمام القائم، الإمام المهدي والخليفة المرضي ابن بنت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحفيد الكرار علي، يبايع له بين الركن والمقام، يعيد الحق إلى نصابه وإلى من هو أولى به، يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت جورا وظلما. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن الزكي المجتبى صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.